بونسوار تلاميذ، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك من بعد ما شفنا البارتي نيميرو 1 والبارتي نيميرو 2 غنشوفوا بارتي نيميرو 3. دونك نبغيك تتبع معايا لان هذا الفيديو هذا مهم بزاف. غنشوفوا كيفاش كنكالكولي لا ديريفي. هاد لا ديريفي هذا كيفاش كنكالكوليو. كنتو شفتوه في السنوات الماضيه، في السيزيام في الاخر البروغرام، في الاخر ديال البروغرام ديال السنه الاولى بكالوريا. غنديروا لي رابيل باش ما كاين حتى شي مشكل، غير باش تحاولوا تمشيو مزيان في هاد السنه هادي. الوغ اول فقره غنشوفوا ولا ثالث فقره غنشوفوا هي لا ديريفي دي فونكسيون ايزيال. سيتادير شنو كنعني بها بالعربيه؟ مشتقة الدول الاعتيادي. دونك اول مشتقه تقدر تطيح فيها الا كانت عندك باغ اكزومبل الشقق ديال ا. هاد ا عدد كينتمي ل ار، عدد 5 3 باغ اكزومبل 25 33. المهم ان نومبر البريم ديالو اشنو كيساوي زيرو، البريم ديالو زيرو. 33 البريم ديالو زيرو، يعني في ا اش غندير؟ لا dérivée ديالو سي زيرو. تري لا dérivée ديال ا اكس على بويسونس، المهم ا اكس بريم. ا اكس بريم بغينا نديرو لا فونكسيون ولا ا اكس بغينا نديرو لها البريم، كنإليميني ديك اكس وكتبقى ا. متفقين؟ باغ اكزومبل 4 اكس على بريم اشنو هي؟ هي 4. 3 اكس بريم سي 3. 25 x بريم سي 25. متفقين الوليدات؟ هادشي اللي كنعني بيه في هاد الغولاسيون هاد. ان شاء الله ملي غنخدمو دي زيكزامبل في لي فونكسيون ديريفي غتفهمو ان شاء الله. هادي تاني حاله تقدر طيح فيها. الحاله اللي كتجي من بعد اللي هي ملي كيكون عندك اكس في البويسونس، باغ اكزومبل اكس ولا لا غولاسيون اكس على بويسونس ان. كنهبط هذاك الاس اللي عندي اللي هو ان ملتيبلي بار اش اكس على بويسونس ان. ان موان ان كنقص ليها درجه اش كتولي ان موان. تري بار اكزومبل اكس او كار بي. غنهبط هذاك الاس اللي هو 2، غنملتيبلي بار اكس، وهذاك اكس على بويسونس اش غندير ليه؟ غنقص ليه درجه اش غتولي 2 موان 2 موان 1، سيتادير 2 ملتيبلي بار اكس، لان 2 موان 1 سي 1، اكس على بويسونس 1 سي اكس. متفقين؟ مزيان. ثالث فونكسيون ايزيال تقدر تطيح فيها ملي كيكون عندك الاكس في الغاسين. تخيل الغاسين ديال اكس عقل على الغاسين ديال اكس بوحدها غير اكس، لا ديريفي ديالها سي 1 ديفيزي بار 2 غاسين دو اكس. متفقين على هاد النقطه؟ دونك هاد لي ديريفي مبغيتش تعقل عليهم لانهم مهمين بزاف الوليدات. ما تبقاوش خصوصا هاد لي ديريفي. الاتصال ماشي مشكل، لا كونتينيتي ما كاين حتى شي مشكل، ولكن لا ديريفي الوليدات مهم بزاف وغتحتاجو من بعد. دونك نوصيك اجي هادشي هذا خدم بزاف ديال لي زيكزامبل في لا ديريفي في لي فونكسيون باش تمشي مزيان في البكالوريا، لان هاد الداس هذا ولا هاد الباج هادي من اهم الفقرات اللي غتحتاجو. دونك عقل الغاسين ديال اكس لا ديريفي ديالو دو 1 ديفيزي بار 2 غاسين دو اكس. تري بيان. باغ اكزومبل ملي كيكون عندك 1 سور اكس، 1 سور اكس واحد على اكس، لا ديريفي ديالو محفوظ حتى هو ناقص واحد على اكس او كار. ومن خلال هاد لا ديريفي غنشوفو كيفاش كنديمونطريو هادشي كيتحفظ ولكن كتابي. هادي من جهه. نمشيو دابا، هادو هما لي فونكسيون مبغيتش تعقل عليهم. نمشيو دابا لي فونكسيون كوسينيس دو اكس اي سينيس دو اكس. بالنسبه غنحاول
هنا اف دو اكس لان ما عنديش ليسباس، هنا اف دو اكس بريم. غنزيدو واحد بعد لي ريلاسيون ولا 5. دونك ملي كتكون عندك سينيس دو اكس، الكوسينيس دو اكس موان سينيس دو اكس موان كوسينيس دو اكس طونجونت دو اكس. متفقين؟ من خلال هاد شوف هاد لي غولاسيون هادو تقدر تحفظهم، تقدر ديمونطي عليهم من خلال الدائره المثلثيه ديالنا. شوف معايا، غنحاول نرسم معاك. هاي الدائره المثلثيه. هنا اشنو كيكون سينيس دو اكس. اش كيكون هنا؟ موان سينيس دو اكس. هنا كيكون كوسينيس دو اكس، وهنا موان كوسينيس دو اكس. نحاول نكتب هنا لان ما عنديش ليسباس. شوف معايا، فضل ملي كنطالق مع عقارب الساعه، شنو كنستنتج؟ كيكون هذا لا ديريفي. عقل عليه ان شاء الله من بعد ما عكس عقارب الساعه لي بريميتيف الدول الاصليه غتشوفهم من بعد. لا ديريفي مع عقارب الساعه. دونك الا بغيت لا ديريفي ديال سينيس دو اكس شكون هي؟ سي مع عقارب الساعه كوسينيس دو اكس. غنكتب هنا كوسينيس دو اكس. تري بيان. كوسينيس دو اكس سي مع عقارب الساعه كوسينيس دو اكس موان سينيس دو اكس. موان سينيس دو اكس. موان سينيس دو اكس فين هي؟ موان سينيس دو اكس هي هادي موان سينيس دو اكس. غنمشي مع عقارب الساعه اش غنلقى؟ موان كوسينيس دو اكس. غنكتب هنا موان كوسينيس دو اكس. موان كوسينيس دو اكس فين هي؟ موان كوسينيس دو اكس اشنو هي اللي شابهه؟ هي السينيس دو اكس. دونك الوليدات نبغيكم تعقلوا على هادشي هذا لانه مهم، وحاولت نعطيكم دي ميثود ولا واحد الطرق ذكيين باش تعقلوا عليهم، ما تحفظهمش، حاول تفهموا مزيان. طونجون دو اكس محفوظه، عندك جوج علاقات، ولكن العلاقه اللي كنخدمو ملي تكون عندك طونجون دو اكس البريم ديالها نورمالمون شنو كنعرفو؟ صافي بلا ما نديمونطي عليها كاين واحد العلاقه، حيت باقي ما وريتكمش العلاقه الاخرى ماشي مشكل، تنوريها لكم ملي كتكون عندك يو على في، وغادي نشرح لكم كيفاش كنديمونطي على الطونجونت. دونك ماشي مشكل. طونجونت دو اكس الديريفي ديالها عقل عليها هو اش؟ هو واحد على كوسينيس دو اكس او كار. خير. دونك الداعي نبغيكم تعقلوا على هادشي هذا. غنحاول نحبس الفيديو ولكن باقي ما كملتش لكم هذه ديال الفيديو، غتكون ان شاء الله في الفيديو الجاي، لان الا ما شفناش لي زيكزامبل ما درنا حتى شي حاجه، لان لي زيكزامبل والامثله التطبيقيه هما اللي غادي تفهموا بهم اكثر. الوغ بالنسبه لكم انا ديال هذا الفيديو هذا، الفيديو الجاي غادي نلوح العمليات على الدول مشتقه، اللي هي فقره مهمه بزاف. هذه غير الدول الاعتياديه. والمهم بون كوراج الدراري، كنتمنى لكم التوفيق. حاولوا تبارطاجيو مع صحابكم باش تشجعونا حتى حنا نكملوا العمل ديالنا، واللي حتى شي تساؤل مرحبا. الواتساب الوليدات، المهم مرحبا بكم. غنعاود نكتب الواتساب. يلا انا كتبت الواتساب، المهم تصيفطوا ليا اللي حتى شي تساؤل مرحبا. وهذا مكان بون كوراج.